ركن جديد في واشيا مع الضيفة تاعنا ريد لاليرت، وغادي نهضروا على حاجه خاطي كاع الفن، خاطي كاع الموسيقى. سي بور سا كو سموها ابارسا ابارسا كي راك داير ابارسا صافا. وجوستومون ريد لاليرت ابارسا، واش رايك في الموضوع تاع الكوفيد، خاصه من ناحيه غادي نعطيك زعما دي بيس باش تهضر ليا ناحيه قال لك تيوري دو كومبلو، كيفاش يقولوا لها ديجا؟ نظريه المؤامره. نظريه المؤامره. سوجي نيميرو 2، مسؤوليه تاع الشعب شي واعي ولا المسؤولين شي قادرين في تسيير هذه الوضعيه. عندك فوالا ثلاث نقاط هادو اللي راهم يولوا سوفون الناس راهي تعاود فيه. حنا رانا جوست نعاودوا راهي زعما التيوري تاع الكومبلو. بيرسونيلمون انا كنت خابر فيها في الديبي، نعاق اصحابي كي كانوا يقولوا لي فوالا كوفيد ما كوفيد بدا الفيروس اكسيتيرا، وكاع قلت لهم بون صافا كيما لا فاش فول لا غريب افيير وكاع دوك الانفلونزا كاع دوك اللي فاتوا، لا غادي منا شي شهرين 3 شهور ننساوهم، باسكو راهم يحوسوا فوالا توجور ان سوجي يليق توجور لي ميديا يليق توجور ان سوجي يقعدوا غير فيه يتبعوه يلسان يحتم بعدا مع تالي ما كاين والو. دونك امنت شويه من البدايه في البدايه لا في البدايه ما كنتش مامن زعما بكوفيد اكسيتيرا فوالا بور موا سيتي هاديه. مي ابري بون انا نشوفوا لي كونسيكونس كي دايرين، ستادير لو موند كومبلي بلع. سي ان تروك لي بيرسونيلمون لو كان قالوا عليه العام اللي فات باللي غادي يبلعوا في 2020 ما نامنش. هاديه ما نجمش نامن. Après, je sais pas, ça peut être Anna, personnellement, c'est le fait que jette pendant un conflit les États-Unis ou la Chine. زادت في هاد لا تيوري. جات تكلمت في la Chine. ومن بعد bon après un des pays les plus touchés هو les États-Unis. Donc voilà, انا personnellement كنت خمم في on va dire une غيره بيناتهم، غيره بيولوجيك بيوشيميك هذوك بكتيريولوجيك وكاع. Mais après on peut pas savoir personnellement زعما je me suis dit on fait ce qu'on a à faire. قال لك on doit porter le masque, ça amoindrit les risques, تنقص في les risques. دير الماسك تاعي ورا بروبليم. بيرسونيلمون انا ça me stresse même pas pour moi, ça me stresse beaucoup plus les parents. هذه نكذب عليك انا سي هاد لو تروك اللي نجم يردني انا مريض هذه. دونك ابري زعما ميم حنايا صدير في لا في de tous les jours ça devient un peu difficile. دروك dernièrement c'est devenu de plus en plus difficile. كلشي تبدل. صدير كاين الناس اللي ماشي كاع مأمنة وكاين الناس اللي راهي خازنة انت واحد يمشي نأمن شد تقول له اليوم شي با ناس يقول لك كيف غادي يقولوا لي تهضر بزاف بالفرنسي مي يقول لك il vaut mieux prévenir que guérir. كاين هذه دونك بيرسونيلمون يعطيك الصحة ماك زعما قريت تراديكسيون ديزولي زعما قريت هذيك النهار في فيسبوك واحد قال لك بصح في بلادنا ما كاش العلاج دونك هذه انا كنت كاتبها ستاتيو وقيلا ثاني باسكو بلادنا ماشي تاع علاج نيشان وقيلا تاع لا تريك سيك انا عجبتني ملي قالوا لنا تكونفيناو اوكي ماشي بروبليم صافي دير ما غاديش نلقى الشعب برا وكاع ماشي بروبليم. Le confinement ça a fait du bien في les familles تاني اكزاكتومون ما نكذبش عليك غادي نشهد عليها انايا في les familles ça a fait du bien هذيك بيريود تاع confinement. Les gamers je pense ils étaient prêts pour ça. كنا واجدين كوتي زعما تاع لا مسلحين كنا واجدين. Et دروك maintenant c'est surtout qu'est-ce que ça va être après هذه اللي انا خمو فيها qu'est-ce que ça va donner après كيفاش غادي نديباسيو هاد ليطاب شحال ça va nous prendre du temps parce que نص عام راح ونص عام راح غير هكا يا rien y a pas d'évolution في la situation y a pas de الشعب يقول لك الدولة ماشي مسقمة. جوستومون اسكو دروك المسؤولية سي الشعب يمشي واعي واللي مبغاش يتبع هاد الاجراءات ولا بالعكس المسؤولين هما اللي ماشي قادرين في تسيير هاد الوضعيه؟ سي لي دو في زوج دونك لا ريسبونسابيلتي لي بارطاجي بيان سور كالي بارطاجي بيان سور. هو رانا نشوفوا في زعما بلدان اخرى وكاع تكون مقدمه ولا ماشي مقدمه المسؤولين داو اجراءات وكما يقول لك اجراءات صارمه. وي بيان سور الوغ كو هنايا بيان سور هنا شي با هنايا بون
حنا الشعب تاعنا شويه تاع تخطي راسي وتفوت. انا ما فياش دونك الاخرين شاف. كاين اللي راهم يقولوا، انا ثاني سمعتهم اللي يقول لك جيب لي واحد مريض تاع كوفيد ما شفتهمش انا، ما على باليش بلي اكزيستو. كاينه بصح انا هذه روماركيتها. انا ثاني الاولى كنت شويه كنت كيما يقول لك ناخذ احتياطات وكاع، بصح من بعد ما تحسش بهذا الشيء حتى تسمع واحد جارك حبيبك واحد تعرفه راه اتان ولا راه بوزيتيف ولا كاين اللي مات الله يرحمهم نعرفوا تحول الفاميليا تاعه. واحد حبيبنا كريم الساي دونك 44 كريم الساي الله يرحمه ويوسع عليه، عما اون بون سونتي وكاع فوالا توفى بهذا الفيروس. دونك كاين بزاف ناس ما يامنوش يقول لك جيب لي، بصح في كاع الامراض اللي كاين ما تحسش بها حتى تصرى لك ولا بعد شهر ولا تصرى لونتوراج تاعك. جوستومون بيرسونيلمون زعما جوستومون ستادي تصرى لي بون نقولوا صحه صرات فوالا نورمال، مي جونر ليدي تاع انا جو بو ترانسميتر ان فيروس لي بارون لي انا سي انفيفابل. هذه ما نجمش عقلي ما ينجمش ياكسبتيها. دونك على بها يفو ميو سي ريان ندير ماسك، سي ريان ماسك ماشي حاجه نقي يديك سي ريان ايفيتي السلام ايفيتي السلام معليش ماشي بروبليم غافره الحمد لله. كان عندك اضافه؟ انا جو فولي جوست سافوار دونك ا لا فان نتايا سي تو ا لو ميكرو اون فاس تهضر عندك بوبليك تاعك وكاع اون اون فراز تقول لهم بارابور ا سا حنا باسكو اوني با لا بور ماناش نحاكموا فيه حتى واحد، انا نديباطو رانا نطلعوا شرايين داكور فوالا. دونك انت في اون فراز في جمله واحده اش تقول للبوبليك تاعك بارابور ا سا protégez-vous, faites attention par rapport à ça. هذا ما كان il vaut mieux être هذه il vaut mieux تحرز روحك من الصوالح اللي يقدروا يضروا لي بيرسون لي بلو بروش. اوكي ما كان ريل توك الله يعطيك الصحه كي عطيتنا لافي تاعك الراي تاعك في هذا الركن تاع ابارسا. فوالا سيتي تو بو ابارسا. ودروك نفوتوا للصح والحاجه اللي رانا قالوا لها كاع سي لا روبريك في المباشر.